السلام عليكم. Donc هنا رانا في رغاية، درنا montage d'une cabine de douche. اليوم درناها في ال blanc، elle est blanche، voilà. Donc هذه كي تكون 1 mètre على 1 mètre، elle coûte dans les 37 000 fourniture et pose. هذه دارها في ال blanc، كاينه في transparent، انا درت des vidéos déjà في transparent. Donc نفتحوها تشوفوا l'espace اللي يبقى. Voilà، هاي لك هاي لك، شوفوا l'espace. Donc ما فيها حتى risque donc تاع تكسار ولا ما فيها حتى danger، و l'accordéon c'est l'espace، donc c'est gagner de l'espace. هاو l'espace هذا كاع تقدر تدخل منه، en même temps ما تخرجش الماء. هذا c'est un accordéon italien، 100% PVC italien. هاوليك. Donc كيما قلت لكم، كاينه في blanc، كاينه في transparent. Les fixations في les côtés، هاي ليك. ومنا كيف كيف. Donc لتحتا les glissières هادو السيليكون درنا لها من تحت، donc بلا ما نبيرسيو من تحت، بيرسيو غير les côtés، وندير لهم سيليكون تاني في les côtés. خونا. Oui. وليد ياك؟ Oui. Donc هنا رانا في رغايه. في رغايه. واش رايك في la cabine؟ ما شاء الله. واش كنت تما finition. Voilà، يتسمى واش كنا نهضروا سوا سوا. سوا سوا. Voilà. سوا سوا. Question finition كيما قلت لي. لا لا، très bien. Voilà، والوقت؟ الوقت في الوقت. فوق قبل الوقت. في الجزائر. Voilà، بصحتك خو. الله يسلمك، ميرسي. الله يسلمك. Donc كي تحبوا تشوفوا d'autres vidéos، دخلوا la chaîne YouTube BSPVC et décoration ولا la page Facebook BSPVC et décoration. ال siège تاعنا جاي في العاشور. ال numéro تاعنا c'est le 07 70 03 25 21 ولا 07 70 03 25 19. Donc هذا كيما قلت لكم، هذا دارها douche italienne. هاي لك. السلام عليكم.